هاي تمشي دوك. هاي تمشي. راني نبان مليح. Bien. Fort. Fort. على بالك راني باغي يشوفني ويعرفني، يسمى مش نهضر وانا متخبي، يسمى انا بلي باش يعرفني بعد شكون. صاي. نزيد نعرفوا بروحي، انا يسموني رشيد حواس من مواليد 23 3 1986، نسكن في ولاية باتنا، نسكن في نهج وهاب السبتي رقم 10 دوار ديس باتنا. تسمى راني نقدم لك message سي خرا ولا سي سلاليل ولا فقاقير، سما عندك بزاف اسامي وكل فرشه خير واحد وسمي به روح. المهم غنقول لك بلي انا شاوي، والانتماء للشاويه راه شرف كامل، لانه تاريخنا قديم بعد، عندنا تاريخ، حنا مدينا باين مش مدينا الجزائر. شوف تا الانتماء نتاعك، شوف واش مد، تسمى مثلا نسميو شكون نتوما ولا هاكشي رانا نشوفو في الانتاج تاعك. باغي نقول لك حاجة باللي حنا تاريخيا بعد معروفين في التاريخ، معروفين ومعروفين واش قدمنا للجزائر، قدمنا لها يسمى في وقت يوغورتا وماسينيسا وطاك فاريناس، وقدمنا في وقت بن بولعيد. على بالي ما تعرفش بن بولعيد، انت ما تعرفش اسامي تاع الرجالة. بن بولعيد هو الرجل اللي لبس لك انت السروال، اللي رجعك راجل ورجعك تلبس السروال ورجعك تهضر، لانه انت في حقيقة الامر يسمى كون جات الدنيا دنيا راك ماكش راجل، وما تستاهلش باش تكون راجل بعد. ونزيد نقول لك حاجة، انا راني مواطن بسيط جدا، يسمى راني ما عندي حتى الاخر، راني عطيتك الاسم نتاعي ونقمتي وين نسكن، ونزيد من بعد نعطيك اسم الشايب واسم الوالدة باش تقدر تبعث الكلاب تاعك يجيوني الا بغيت، راني يسمى نستناهم عادي ما عنديش مشكل. حاب نقول لك باللي يسمى راك استقلت باش تقود الحملة الانتخابية تاع بوتفليقه، ما تجيش للباتنه، واذا كان راك راجل وتشوف في روحك صح بلي راك راجل، ارواح اخويا للباتنه. دابا كان عندي صباط قديم وما لقيتش فين نطيشو، فهمت؟ ما كانش poubelle تهز الصباط نتاعي، وكتبان لي حتى هو la poubelle يسمى اللي تصلح بعد نطيش فيها صباطي، لانه على بالي بلي الصباط هذاك نطيشو راح ياثر على تسمى من بزاف ومن، فهمت؟ خبطوا به الفم. يصلح لك ليك انت باه يتربى. ثانيا نحكيو على سي يوسف يابا، حاب نوصل له message نقول له يسمى راهم راح يستخدموك، تراك شاوي بغاو يستخدموك، بغاو يستخدموك كل عام يستخدموا واحد، كل حمله انتخابية يستخدموا واحد، استخدموا من قبل خضري باش يجيبوا الشاويه عندهم، وزادوا استخدموك درك انت راك remplaçant، بعد سلاله يولي بلاصتو وانت راك تولي ما كانش كالعادة، وانت على بالك بالحكاية هذه. اذا كان راك على بالك نطلب منك تنساح بانهم يسبوا فينا وقت انتم اللي جبتوا لنا الرخص، واذا كان ما على بالكش ما لا فيق اخويا ودير حل لعمرك. شنو هو قسمتين؟ L'essentiel. قسمتين. ايه هو ينتمي لقسنطينه، اسمها قسنطينه فيها شوية رجاله، فيها اسمها ما نقدروش نسبوا القسنطينيه، فيها بن باديس وفيها بصح اسمها ماهوش قسنطيني هذا، اصله تلمساني قال ماهوش قسنطيني ماهوش جزائري بعد اصله. وحقا نتفكروا الرئيس هذا نتاعك انت اللي راح تقود الحملة الانتخابية، المرشح تاعك اللي راح تقود الحملة الانتخابية هذا اللي يسميوه عبد العزيز بوتفليقه، تسمى هذا الرئيس تاعك اللي راك راح تقود الحملة الانتخابية déjà راه جانا الخطرة الاولى بشعار جزائر العزة والكرامة، وهو اللي ذلنا، خطره قال لك شاوي طاح المقرود، وخطره قالنا الشاويه ضرابين الشتاء. راح نقول لك بلي ماكش راجل، وراح نقول لك بلي راهي راح تنوض.